السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدي قناة فكرة لبكرة. معاكم سارة. أنا نزلت فيديو قبل كده عن كيفية التخلص من حشرة البق اللي بتزعج الإنسان، وحشرة الفيش التي تقضي على الطيور، وكان ده علاجهم عن طريق الديتول السايب. الديتول السايب خلاص، اللي بتشتريه من عند أي محل منظفات. وقلت بالنسبة للبق هنملى نص الازازه ميه ونص الازازه ديتول خلاص، وهنرش في اماكن تواجد حشره البق. نرش مرتبه السرير ونرش الاركان والشقوق الموجوده في الاخشاب وفي الحوائط، في الاماكن اللي بتستخبى فيها حشره البق خلاص. وهنستمر على الموضوع ده مرة كل اسبوع، وهنفضل قد ايه انا ما اقدرش احدد، لان احنا قلنا الرش الديتول ده بيقضي على الحشرة، يعني رش في نفس اليوم هتلاقي الحشرة ماتت معاكي من الرش ده على طول في نفس اليوم ماشي. لكن البيضة بتبقى الحشرة البيضة ما بتموتش من الرش على طول. فانا محتاجة اكرر الموضوع ده، لان انا عندي الحشرة بتفقس اكتر من 50 بيضة. فانا عندي الموضوع ده انا هكرره. ليه؟ لان كل ما البيضة تفقس مرة كل اسبوع ابتدي انا ارش اموت الحشرة قبل ما بتبتدي تكبر وتتكاثر وتبتدي تفقس وتبيض تاني. فانا بكرر الموضوع ده مرة كل اسبوع، وما اعتقدش ان الموضوع مؤرق. ليه؟ لان هي دي نظافة، ما هوش مبيد حشري ولا هو رش مزعج ولا رش وحش، لا ده ديتول منظف مطهر. اعتبرها نظافة اسبوعية، ابتدي انظف في المكان همسحه بالديتول، هرش بالبخاخة اللي انا قلت عليها رش بس في اماكن تواجد حشرة البق. علشان جالي اسئلة وتعليقات احنا هنرش قد ايه والمدة قد ايه. وبس هو ده بالنسبة لرش حشرة البق. وانا يا جماعة انا جالي تعليقات كتير جدا ان انا طولت. انا يعني ربنا شاهد على حاجة زي دي، ان انا كان شايفة ان الموضوع مؤرق وموضوع بيضايق جدا. فلما اكتشفت له علاج زي ده وعلاج بيريح بجد، يعني بيريح فعلا، ان حشرة زي دي مزعجة نفسيا جدا. فكنت حابة ان افيد غيري وغيري يعرف العلاج ده ويستفيد بيه. فانا طولت بس بطبيعة وتلقائية مني، ان انا حبيت اشرح بس واكد علشان المعلومة توصل للغير. بس فهو ده كان قصدي ونيتي في اني اطول، علشان المعلومة توصل صح وتقدروا تستفيدوا بيها. خلاص. وانا قلت يا جماعة زي ما قلت لكم ان الديتول ما هوش مؤذي ولا هو مضر لا لينا ولا لاطفالنا. ملهوش ريحه نفاذه، وهو كويس جدا وبيقضي على الحشره. ده غير بقى ان المبيدات اللي بتتجاب من وزاره الزراعه ومبيدات حشريه بتجيبيها ريحتها وحشه جدا ومؤذيه على نفسنا ونفس اطفالنا. وبعد ما بيمشوا والرش بيخلص يوم واتنين وتلاتة بتلاقي حشرة كترت تاني وتواجدت. انما ده والله يا جماعة الديتول دي تول خلاص، عشان بتسألوني اسمه دي تول خلاص. رائع ممتاز في القضاء على حشرة البق. وزي ما قلنا كل اللي بستخدمه البخاخة اللي انتوا شايفينها معايا في الفيديو دي، بملى نصها مية ونصها ديتول وببتدي ارش. انا معايا في الفيديو ده، خلال الفيديو ده معايا جايبه لكم فيديو توضيحي للقضاء على حشرة الفيش في الطيور او على فرخة عملي، علشان بالديتول اللي احنا قلنا عليه بالرش بالبخاخة، علشان تشوف ان هو كمان بيقضي على حشرات الطيور. الفرق ما بين الفراخ والعصافير او الحمام لو عندهم فيش ان انا ببتدي اخفف نسبة الديتول. يعني الفراخ انا استخدمت نص الازازه ديتول ونص الازازه ميه، اما لو هتستخدمي بقى في الحمام او الطيور هيستحملوا الديتول مش هيجرى لهم حاجه. هتخففي هتخلي ربع الازازه ديتول وتلات ارباعها ميه، ونفس الطريقه. بس اللي انا قدرت اجيبه لكم عملي واطبقه عملي في فيديو الفراخ. كان في فرخه مصابه بحشرات الفاش، فانا حبيت انقل لكم ده عملي واصوره لكم فيديو. فاللي حابب يكمل معانا يكمل في الفيديو ده، وهتشوفوا ان شاء الله عملي ازاي بنقضي على حشرة الفاش. احنا مش هنرش بنرشها بالبخاخة برضو تقريبا يعني 3 ايام بس، مرة واحدة كل يوم، غير طبعا البق مرة واحدة كل اسبوع بس. انما الفراخ بنرشها مرة كل يوم
بنرش الفرخة تماما. الفيديو معايا وان شاء الله تشوفوه اهو. دي الفرخة اللي انا بكلمكم عليها. بصوا النقط السوداء اللي انتوا شايفينها تحت الجناح بتاع الفرخة اهو، ده حشرة الفاش. شايفين الجناح بتاعها عامل ازاي؟ كله نقط سوداء وبقع سوداء اهي، بقع سوداء واضحة طبعا وباينة. هي دي بقى قرصة حشرة الفاش. حشرة مقرفة جدا يعني، سامحوني في اللفظ، حشرة بشعة بتفضل تمص دم الطيور او الفرخة لغاية ما تموت، يعني لغاية ما تضعف وتموت، ملهاش علاج. يعني احنا جربنا علاج من البيطري ما وداش. هنجيب البخاخة بتاعتنا اهو زي ما انتم شايفين بيرش معانا اهو بنرشها كلها بالبخاخة بتاعتنا اهو بالديتول. بنرشها كلها، مش هتموت ومش هيجرى لها حاجه، احنا مش بنرش في بقها ولا بنشربه لها، ده مطهر. ودي الفرخه اهي بعد ما خفت بعد 3 ايام بالظبط. شايفين الجنح بتاعها اهو، اللحم بتاعها باين لونه يعني فاتح، والفرخه جناحها نظيف ومفيهوش اي حاجه. وهي نفس الفرخه على فكره، يعني ما صورناش مع فرخه تانية يعني. بس اهي الفرخه معانا اهي بقت كويسه وزي الفل وخفت والفيش بتاعها راح. وده تعتبر يعني انا بالنسبه لي هو معجزه. انا شايفه ان دي طول مع الفراخ كمان معجزه، لان بقول لكم العلاج اللي كان بيتباع عند الدكتور البيطري ما كانش بيجيب نتيجه مع الفيش.